طيب يعني دكتور الآن أي شخير هل يعتبر شيء خطير على الإنسان، ولا ممكن الشخير يجي عند أي إنسان الشخير بيحصل احيانا عند بعض الناس نتيجه الارهاق، نتيجه زياده الوزن او ما شابه ذلك. لكن الشخير المستمر اللي بيحصل سواء في الاطفال او في الكبار هو ده اللي بيكون نقطه خطر، لانه بعديها بيحصل مضاعفات اخرى وهي توقف التنفسي اثناء النوم. طبعا هنتكلم على المشاكل اللي ممكن تحصل من الشخير، والمشاكل اللي ممكن تحصل في مضاعفات توقف التنفسي اثناء النوم سواء في الكبار او عند الاطفال. لكن احنا لازم نقول نقطه ان الشخير بدايه خطر، وان هو ممكن يحصل بعديه مضاعفات توقف التنفسي اثناء النوم، ودي في حد ذاتها مشكله كبيره.